عبالكم واش معناها تصفاح؟ عبالكم بلي الطفلة تبقى متقفه حياتها كلها؟ عبالكم بلي الطفلة تعاود تحل تصفح ولا ما تعاودش تحل تصفح تبقى فيها تابعه؟ عبالكم بلي الطفلة حياتها تتدمر؟ عبالكم بلي الطفلة تولي ما تحملش الرجال؟ ما كانش وحده ماهيش مصفحة، مهما تكون تحب الراجل هذاك d'un coup تكرهه. حبيكم بلي تصفح فيه جن العاشق. على انا رضيتها على نفسي اني نتصفح، على انا كنت صغيرة، كون جيت نعرف نخليهم يصفحوني، الغالب ما نعرفش. oui مصفحة، oui رانا شفناك. et alors كنت هدرت فيه ال sujet هذا، c'est un sujet très très sensible بالنسبة ليا، c'est un sujet اللي وصلت انا وماما لهنا على هذا الشيء. ماهوش عادات وتقاليد، هذا ماهوش من العادات والتقاليد، هذا اسمه سحر وشعوذة. امهاتنا مساكن ما يعرفوش، يقول لك راه عادات وتقاليد و je sais pas quoi. ماهوش عادات وتقاليد يا اختي. اللي قاعدة تفرجي فيا، attention تغلطي و attention تغلطي ولا يغرك الشيطان تروحي ديري لهذا الشيء لوحده من بناتك. انا ماما دائما تغدرني ودير حوايج لبنتي، قلت لها ماما ما نسامحكش ليوم الدين لو كان تغدريني وديري الميضه هذا الشيء. عليه؟ parce que انا حياتي مدمرة. تصفح يعني الجن العاشق، وفهموها كيما تحبوا. بالكو شو جن العاشق؟ عبالكو واش يدير جن العاشق؟ عبالكو واش يصرف هذيك الطفلة؟ المصفحات كل رايحين يبارطاجيو نفس الهضرة اللي قاعدة نقول فيها. انا j'ai pas choisi اني نتصفح، الله غالب كنت صغيرة ما نعرفش حكم القوي على الضعيف. الله غالب ماما نيه، ماما من الناس النية اللي تتبع العادات والتقاليد. ماما ما عملهاش بلي هادشي شعوذة، وإلا ما كانتش ضرتني، ما كانش ام تضر بنتها ودير لها هادشي. راكو les commentaires تاعكم vous vous rendez même pas compte، راكم تقيسوا العباد، راكم les gens comme ça gratuitement.